مع اللاعب المغربي زكريا بوخلال لاعب المنتخب المغربي، مولود في هولندا لأب ليبي وأم مغربية، واختار إنه يلعب للمغرب. بوخلال لاعب تولوز الفرنسي والمنتخب المغربي اللي حكيت لك قصة كفاحه وتدينه الواضح وتمسكه بدينه. فجأة حصل عليه حملة هجوم شرسة من موقع مغربي، الموضوع كبر بشكل غير مسبوق. ايه اللي عمله زكريا بوخلال؟ قال لك عمل شيء شنيع. ايه الجريمة اللي ارتكبها يعني؟ قال لك خلى المنتخب يسجد في الملعب، وعاملين عليه حملة ان بوخلال مخترق المنتخب وبيحاول يخلي المنتخب المغربي سلفي، والداهية بقى خلاه يسجد. زي كده عندنا في مصر ابو تريكة كان بيأخون المنتخب وبيخليه يسجد بعد الاجوان. الهجمة اللي حصلت على بوخلال عملت غضب كبير لدى الشعب المغربي حقيقة، وتشعر ان في تناغم يا جماعة. مش ممكن كل المشاهد دي بوخلال سلفي يخترق المنتخب الوطني. بص، هجمة غير مسبوقة على هذا الرجل سلفي الانتباه اليه مؤخرا عندما سجل هدفه الاول في كاس العالم. المباراة انتهت، لكن ليس الهدف وحده ما جر الانتباه، لكن ايضا سجدته التي احتفل بها بعد تسجيل هدف. الدنيا لفت، ده مع زاكر نايك الداعية المشهور. الدنيا لفت وبقت المشاهد اللي تثير الاستهجان اللي هي العادية جدا. وتخيل بقى لما الموقع المغربي ده سجدة بوخلال. بص بقى، هو خلى اللعيبة بقى، فاللعيبة سجدوا زيه، فبقى مشهد قميء جدا فتح عليه بوابة الهجوم. تخيل انت بقى لما يستشهدوا بقناة ألمانية في هجومهم على زكريا بوخلال. تخيل انت قناة ألمانية، ألمانيا منتخبها بتاع سيكو سيكو، وقال لك بوخلال ده بوظ شكلنا قدام العالم. بوخلال السجود ده بقى شيء سيء. قال لك ممارسات بوخلال خلال هذه دفعت قناة ألمانية إلى اتهام المنتخب المغربي بوصفه بالانتماء لتنظيم داعش الإرهابي، حيث ربط تقرير بثته القناة الألمانية والت بين وضع بوخلال لإصبعه السبابة وبين تنظيم داعش لما في ذلك من تشابه حد التطابق مع معرفش ايه، وبوخلال ومن معه علم المملكة المغربية مما يضع محاربو داعش علم بما يسمى الدولة الإسلامية. لا، طول ما القناة الألمانية قالت بقى يبقى خلاص. المهم والكارثة، عشان بقول لك الموضوع مثير للريبة، القناة الألمانية اعتذرت قبل 8 أيام من كتابة هذا التقرير على اللي قالته. يعني التقرير النجس ده يا جماعة لسه بس القناة الألمانية اعتذرت من 8 أيام عن هذه العنصرية وهذه الأكاذيب اللي جت في تقريرهم. ده اعتذار القناة الألمانية. احنا هاجمنا القناة الألمانية دي وقتها لما قالت كده، اعتذرت نفسيها. تقوم تيجي القناة الموقع المغربي يحط على بوخلال نتيجة اللي قالته القناة الألمانية اللي هي اعتذرت أصلا. Haben wir über ein Foto von marokkanischen Nationalspielern nach dem WM-Viertelfinale berichtet, das im Netz für Irritationen gesorgt hat. Wir hatten fälschlicherweise dazu geschrieben, dass es sich hierbei um einen Gruß des IS handele. Tatsächlich hat sich der IS diesen Gruß aber nur angeeignet. Für diesen Fehler bitten wir aufrichtig um Entschuldigung. Es war selbstverständlich nicht unsere Absicht, religiöse Gefühle. القناة الألمانية اعتذرت عشان مست المشاعر الدينية، القناة الألمانية، لكن الموقع المغربي ما فرقش معاه انه يمس مشاعر شعبه وامه. انا كنت فاكر ان خالد منتصر ده ومن على شكلته اخواتنا المغاربه واشقائنا يعملوا سيرش على خالد منتصر. كنت فاكر ان خالد منتصر ومن على شكلته في مصر فقط، ده طلع كل حته فيها خالد منتصر. خالد منتصر اللي كان قال لك ايه الارجنتين كسبت لما قلعت ثوب الوهابيه. عندنا واحد كده اسمه خالد منتصر دوك، الف مبروك السعوديه التي خلعت ثوب الوهابيه فانتصرت على الارجنتين.
طب وايه اللي خسرهم الماتشين التانيين وخلاهم اخر المجموعه مع انهم قلعوا ثوب الوهابيه؟ رجعوا لبسوها تاني؟ بقول لك جنون. فلقيت خالد منتصر موجود في المغرب برضه. كان عندنا خالد منتصر ده بيتكلم عن راجل ظهر مع سيد المنقب بيقرا قران، وده شيء خطر جدا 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 جدا. ده في المغرب. خالد منتصر، هو الواحد بقى مختلط بخالد منتصر المصري وخالد منتصر المغربي. الجدل الذي اثاره تصرفات بوخلال ذات الصبغه الدينيه المتشدده لم تظل حبيسه المستطيل الاخضر، بل انتقدت مدرجات الملعب، وذلك عندما ظهر وهو يلتقط صوره رفقه سيده منقبه لا تظهر منها سوى عيناها. اقص عليك يا بوخلال، ايه ده؟ بعد مقابله نص نهائي مونديال قطر الذي هزم فيها المنتخب المغربي او المنتخب المغربي، مما اثار جدلا واسعا، حيث اعتقد البعض انها احدى المواطنات الخليجيات، قبل ان يكشف بوخلال ان تلك السيده هي زوجته. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله على بوخلال. كده يا بوخلال، زكريا بوخلال المجرم يلقي خطبه الجمعه على لاعبي المنتخب الوطني المغربي. لا ده نجح في خطته كامله. لا ده بوخلال ده ما يتسكتش عليه بقى. تعالى لي تعالى لي. اللي زي بوخلال دول ما يتسكتش عليهم، ما يتسكتش عليهم. نجح في خطته المجرم. مراته منقبه وبيسجد بعد البتاع وبيقول خطبه الجمعه. ايه الاجرام ده؟ نجح في خطته. بقول لك خالد منتصر ده اسلوب حياه في هذه الامه المنكوبه. نجح في الخطه لف عدى بالخطه وعمل مظاهر اسلاميه. نجح في خطته. هات لي بقى الاخيره اللي انت بتاع بدر دي كده. كما يظهر ان بوخلال كان يسعى في هذا المونديال. اشكاين بقى اكتشفت الحكايه بقى ما شاء الله عليها، اذكى اخواتها. كان يسعى الى استقطاب اكبر عدد متتبعين الى توجهه وتياره الديني الذي يتبعه، ويبدو انه نجح في ذلك بعدما استطاع جر اللاعبين المنتخب الوطني الى الرذيل، قصدي الى صفه، ودفعهم الى تبني افكاره الشيطانيه، بل والدعوه لها علانيه، مثل ما وقع مع صابير والشاعر. وهذا هو الاخطر، هذا هو الاخطر. ربما كانت ليه اهداف اخرى بوخلال. لا خلاص وضحت، مش محتاجين، مش وضحت وضحت وضحت. جنون. مشكلتهم مع بوخلال بيقرا قران وبيسجد. بوخلال اللي في نفس هذا التوقيت كان عامل حفل زفاف وبيتزوج ويؤم المصلين. ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أرأيت الذي ده بيؤم المصلين في حفل زفاف، ربنا يتمم له على خير. دي جريمه بوخلال. بشوف تعليقات على الفيس بيقولوا البث على التلفزيون متاخر كتير على البث على الفيس. سامحونا يا جماعه، احنا يعني كنا بقالنا اكتر من شهر ما طلعش فيس، لان عندنا فعلا مشاكل تقنيه ومش عارفين المشكله دي جت لنا منين. من بعد التشويش الكبير اللي حصل علينا ما كناش عارفين نرجعه، فيعني سامحونا في اي خطا في البث في السرعات. كل حاجه بتتظبط والله. انتوا مش مشكلتكم انا عارف ولا بتاع ان اقول لك المثل المصري الشهير احنا بنغزل برجل حمار. ربنا يعز قدركم جميعا، لكن سامحونا هنحاول نجود ونحسن من نفسينا مع الوقت. مهم طلع بيان من اتحاد الكرة المغربي وهاجم الموقع وقال انه ياخد موقف قانوني، واتمنى ان ده يحصل فعلا. اتمنى ان اتحاد الكرة ياخد موقف قانوني ضد هذا الموقع، وقال انه بيتضامن مع لاعبه الشاب اللي عنده 22 سنة زكريا بوخلال. جامعة كرة القدم تنفي سلفية بوخلال وتشيد بسلوكه المثالي في المونديال. هذه كانت المشكلة مع زكريا بوخلال يا جماعة. يعني امال بنلوم الغرب ليه على هذا الإجراء لما ده بيجري في بلادنا حقيقة؟
ايه الجريمه اللي ارتكبها زكريا؟ بيحرص على قراءه القران، بيؤم زمايله المصلين،